صاحبي؟ الحمد لله يا اخي، انت لاباس؟ مروكي انت؟ لا، ماشي مروكي، انا مغربي. انت مغربي مروكي؟ مروك. لا، ما كايناش شي دولة سميتها المروك، كاين سميتها المغرب، المملكة المغربية. لا، Maroc coupe du monde Maroc. وش يا خويا؟ انت سميتك الخيرية ولا الجيريا ولا الجزائر؟ الخيرية والجيريا والجزائر حنايا. ثلاثة. الخيرية اسبانيوليه. انت مغربي؟ انا مغربي. دابا انا مغربي، غنقول لك جزائري، ما غنقولكش الخيريانو. Normal، قول لي الخيريانو باللغة الايطاليانيه. No hermano، no، غادي نقول لك جزائري. انت وتسيبورتي وتسيبورتي. انا كنسيبورتي بلادي اللي هي المغرب، ثاني حاجة المدينة اللي انا كنسكن فيها اللي هو المغرب اتلتيكو تطوان وريال مدريد. 11 11. تسيبورتي تطوان انت؟ اه، انا تطوان، انا كنسكن في تطوان اخويا. الان بغيت تسيبورتي الرجاء. لا، ماشي المغاربة كاملين غيسيبورتيو الرجاء. اسمع، كنسيبورتي الرجاء في حاله وحده، الا كانت لعبه على شي حاجة افريقيا مثلا، كي تما كتمثل المغرب ضروري غنشجع، فهمتي؟ اما في البطولة مثلا المغربية راه كنشجع بلاد مدينتي اللي هي المغرب تطوان يعني. وش حكاية الخريطة تاعكم؟ انا مولودية الجزائر. واش كاين في الخريطة؟ فيها المغرب. واش كاين في الخريطة؟ الخريطة تاعكم وش فيها؟ اخي منظر مقرر. الخريطة فيها المغرب. زدتوا لها شوية. امتى زدنا فيها؟ امتى في واخا شي بزاف فيها؟ راكم تقولوا الصحراء الغربية تاعنا. شنو الصحراء اللي كتكلم عليها؟ واش تندوف اللي فيها البوليزاريو ولا الصحراء المغربية؟ الصحراء المغربية، على الصحراء الغربية. فين جات؟ بوليزاريو. والله اخي كاين كاينين في تندوف. يا اختي العزيزة، واش بك هكذا؟ بوليزاريو. وصلت. كاينين في تندوف في اراضي جزائرية. عربي عربي، جزائر عربي. يعني حنا ما زدناش في الخريطة تندوف، يعني عندناش هادشي في الخريطة. لا، بصح بوليزاريو، بوليزاريو بلاد. عندكم في الجزائر. بلاد. البوليزاريو دولة في الجزائر. دولة في الجزائر، لا، بوليزاريو بلاد ماشي بلاد. صح. بلاد حاليا. الجزائر. خلينا. خويا، راه بلاد في الجزائر، دولة في الجزائر في تندوف في اراضي جزائرية. المفيد. انتم عاطينهم ارضكم. اي بوليزاريو بلاد ولا عندها اعلام ولا ما عندهاش؟ عندها كل شيء، عندها دولة هي في الجزائر. علاش المغاربة ما يقولوا الصحراء تاعنا؟ الصحراء اللي ديالنا هذيك ديالنا، الصحراء ديالنا، حنا ما كنطلبوش شي حاجة، حنا ديالنا. انتم باغيين ديالنا. ما ميليه تاعكم. مليليه هذه حتى هي. إيه، بدلوها فيلو، الملك تاعكم بدلها فيلو. شوف، هذيك التاريخ عندك مقري انت، اما فاش تعطات السبته كانت هذيك الفيلو اللي كتهضر عليها انت باقا ما تخترعتش. المفيد، انا نعرف الصحراء. المفيد خسرتو ب 6-0، المفيد خسرتو ب 6-0 بلا ما لعبنا معكم، هذا هو المفيد. نعم. خسرتو ب 6-0 بلا ما لعبنا معكم. خسرنا. وال but تاع بالليلي تحسب 10، ال but تاع بالليلي تحسب 10. عادي، ضربناكم ب4، ودابا عاد ضربكم. ضربنا ب6-0. هكذا ضربكم ب 8-0، 8. حنا ما نلعبوش مع خريطة ملونة. خونا صاحبي، نسولك سؤال وجاوبني بالصراحه. وانا نجاوب فيك انايا، حنا القيم والمبادئ تاعنا. اسمعني. القيم والمبادئ. خلينا بالهضره الخاويه، خلينا اسم القيم. والمبادئ تاعنا نقولوا ان الصحراء الغربية عندها اعلام. عندها اعلام في وسط الجزائر، هذا هو الطمه الكبيرة، في وسط الجزائر. المهم عندكم دولتين. دوما حوالي. اسمع، في الجزائر كاينه اربعة دول غيكونوا من بعد، كاينه القبائل والجزائر والبوليزاريو. لا، كاينه دولة. لا لا، دولة واحدة، دولة واحدة، ولا لا. ودابا تشوف لي البوليزاريو فين عايشين دابا دولة حاليا، واحدة. فين عندهم حنا الاعلام. قبايل، حنا قبايل. ثم شوف، انا جاوبت قبايل. على دولة تاع السؤال. الجزائر، هذا ما كان. صاحبي. من العام استقليتوا انتم؟ واش من العام استقلاو المروك؟ من العام؟ شحال عندكم مجاهدين؟ شحال نسقسيك، شحال العام خدمتوا مع اليهود. اسمع، دابا انتم كتهضروا بجوج بيكم، واحد يهضر وانا نجاوب. وانا اللي انا نهدر، عندكم. ماناش مجاهدين. انا نقول لك خلاص علاش ماناش المايا. مجاهدين، ولكن واخا شحال عندكم نتوما د المجاهدين؟ عندنا 1.5 مليون. بلا مع بن حساب. تحاربوا 1.5 مليون. واخا مع بن تحاربوا. مع فرنسا. فرنسا شحال فيهم؟ على باليش انا شحال قلت لي. المفيد. وسير سير صاحبي تزمر، حيت في الجزائر حيت فرنسا عملت جيش جزائري هو اللي قتاه الجزائري، وباش كان كيتخلص صاحبي كان كيهز الجمجمة ديالو كيطلع بها فرنسا باش يخلصوه. ولهذا قبل ما تهضر على سبته ومليليه مشي يجيب صاحبي الجمجمة جدك ودفنا في ارضك، ما عندكش النيف حيت كتعطاك اخر فرصة. نتوما اللي عندكم من داو اليهود داو الاراضي من المروك، قالوا لكم حوزوكم من اراضيكم. هذه هضره خاوية، هذه هضره خاوية. كيف هضره خويا؟ كيناش؟ انت كي يقيسوك نتوما المراركه، نتوما شوفوا نتوما المغرب ولا المراركه نتوما كاع شطيط حلسان، هو حق ربي نتوما تعطيو مور l'écran، نتوما كي نسى. وجاونا في الواقع، وجاونا في هاي الواقع. الجزائر جبنا في الواقع. كبير. جبنا في وانتوما وتونس راكم شغل زوج مناقش، الجزائر تحرك راسك. جينا في الواقع، جينا في الواقع، جينا في الواقع وتشوف. انا نهضر لك بالواقع. نحي اليهود، نحي اليهود، نحي اليهود كاع. اصبر خليني نقصبوك. خوفي لا ما منه. عندنا السفارة تاع اسرائيل في بلادنا. ما كاش سفارة خديتوهم بالعاني. يعني انتم خايفين من اليهود. نخافوا على ما خافوش، على الشعب الجزائري مسلم والى العروبة ينتسب. قال لك قول لي شكون صاحبك ونقول لك شكون انت. سمعت؟ قال لك قول لي شكون صاحبك ونقول لك شكون انت. شكون صاحبي انا؟ اليهودي. شكون صاحبي انا؟ صافي، اذا كتخاف منه، كتخاف من صاحبي. راكم تخدموا مع اليهود انتوما، خلاص خلاص خرجتوا عطايطات. كنخدموا معاهم حنا، ما عندناش مشكل. صح، قولوا لي عبد صاحبك علاش تبوسوا يد الملك؟ علاش تبوسوا تعبدوا؟ عادي جدا، ها هي ها. عادي. هاي انا نوريها لك، واخا انا نوريها لك دابا، هاي انا نوريها لك دابا. هذا لا، العبودية لربي سبحانه. ها هي، ها شوف صاحبي، هذا راه مسلسل جزائري تاريخي، هذا كيبوس اليدين، هذا كامل يجاو باسوا اليد، علاش؟ انتوما علاش تبوسوا اليد علاش؟ انتم احنا الثقافة ديالنا من الصغر كنحترموا. علاش ماشي ثقافة العبودية الركوع لربي سبحانه. لا شوف. يجاوبني، انت مسلم؟ صاحبي. انت مسلم؟ صاحبي، بدلوا هاد الكاسيطه لان حق. لا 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 لا، ماشي كاسيطه، ماشي كاسيطه هذه. حنا الدين ديالنا، الدين تاعنا carré، ما نخرجوش منه. تهضروا عليها على الدين صاحبي، اخر حاجة تهضروا على الدين. كتصليو بلا وقت، كتصليو صاحبي ما عندكمش الوقت الصلاة. وانتوما فطرتوا راكم فاطرين نهار هذا العام، فطرتوا نهار. صاحبي دابا عاد قلتي لي القبائل. العالم كاع صام غير انتوما فاطرين. صاحبي قلت لي القبائل، ياك القبائل الشعب الوحيد اللي كيبغي يفطر رمضان مخصوص رمضان هو القبائلي، فهمتي؟ تيزي بالسوق. صوم رمضان ولا ما تصومش؟ صوم رمضان ولا ما تصومش؟ الحمد لله ولله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. بصح كاينه عفسه، كاينه عفسه، كاينه عفسه. علاش الركوع للمالك؟ علاه؟ انا قول لي برك هذه وخلاص. واش انا بلاتي، واش انا؟ ماشي انت، ماشي انت، ماشي انت. علاه؟ اذا خصك تسقسي ليلو ماشي ليلي انا. علاش انت؟ قول لي برك علاه لما انا سقسوف الركوع عبد المجيد حاشاكم مشاركة عن الرايات فرنسا نيشان هيدا، مشاركة عن الرايات فرنسا نيشان هيدا. شكون هذا؟ هذا عبد المجيد حاشاكم اللي حاكم عليك. عبد المجيد حاشاكم اللي حاكم. حكم عليا؟ وين ركع؟ وين ركع؟ الرايات فرنسا. ولا. الرايات فرنسا. اسمع. اكبر مطبع. حنا الجمهورية فرنسا اللي كتجي الشعبية الديمقراطية. هناك صاحبي، فرنسا اللي كتجي تقود من هناك. اول واحد مشى في الوقت الحرب في شهر 10، اول واحد مشي ساند اسرائيل هو ماكرون. كتجيبوه وكتدخلوه للمسجد عباد الله، مسجد الاعضاء في الجزائر، جبتوه ودخلتوه وسط المسجد. هذا شكون هذا؟ هذا اللي صف بالرسول صلى الله عليه وسلم، هذا اللي كيعمل كاريكاتور على الرسول صلى الله عليه وسلم، هذا اللي المنتخب المغربي والشعب المغربي في قطر سمعوه ما لا يرضيه، لا اله الا الله محمد رسول الله. لا كاين عفسه صاحبي. انت جيبيه ودخلوا للمسجد. كان امير المؤمنين. امير المسجد، امير المؤمنين، بغيتي ولا كرهتي؟ ها هي عاود. امير المؤمنين. خويا جيب لي انت جيب لي غا جوج د الناس، شوف جيب لي غا شكون هو با تبون وشكون هو جدو. انا قرا شنو كاين هنا. قرا. واش نقرا؟ خويا شنو هنا؟ واش نقرا؟ هذه لا، ها شوف اللي من فوق هنا، اللي هذه من فوق، هذا محمد رسول الله. هما ها هو. تسرقوا التصاور، خليني قرا الشجرة كامل. طيب حسان، خليني نهضر. هما تسرقوا التصاور. غبطت بوش كنا هو. الجزائر وتقولوا تصاورنا. اي اي. امير المؤمنين. غاش كنا هو بات تبونا صاحبي صاحبي. امير شكون هو المؤمنين. بات؟ خليني نهضر يا قول لي شكون هو بات تبون، قول لي بات تبون شكون هو، شكون هو بات؟ عنده بابا وعنده نسب وعنده فين هو؟ لا. عطية لي شكون هو، شكون هو، شكون هو. لا.